تعالي حبيبي تعالي. بتعمل ايه؟ بتعمل بيبيه تحت العمارة؟ يعني انا نطلع لقيت بتعمل بيبيه؟ يا اخي بطل قرف، ما عندكمش حمامات في بيتكم؟ يلا حبيبي، يلا يا مقرف. ايه ده انت بتعمل ايه؟ ايه بتعمل ايه؟ ايه القرف اللي انت بتعمله ده؟ انا لقيت زرعه هنا محدش بيرويها، قلت ارويها. فين الزرعه دي؟ محدش بيرويها. هي فين؟ ما هي ماتت من كتر البيبان، لانها بقالها كتير ما شربتش. ما انت ايه القرف اللي انت بتعمله ده؟ ما انا اعمل ايه؟ اطلع معايا بره. وانا اعمل خير؟ يلا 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 بتقلبوا الخير عليا؟ يلا يلا يا اخويا.